عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم، وشكرا لكم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قائمة الجمل الأساسية في الفرنسية. هنا ستتعلمون اللغة الفرنسية 100%. إذن les phrases de base en français. الدرس الخامس. إذن من أراد مشاهدينا الكرام، من أراد القواعد أو الحوارات أو الجمل أو النصوص أو القصص، يمكنه الضغط على لا لونغ فرونسيز والنزول إلى برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر. هنا أقدم لكم الجمل الأساسية، الجمل التي يستعملها الفرنسيون للتكلم باللغة الفرنسية، الجمل المستعملة عند الفرنسيين بكثرة. وسأقدم لكم جميع الجمل الأساسية في هذه القائمة. نحن في الدرس الخامس. في الدرس السابق قدمت لكم عبارات الشكر والرد، كيف تقول ميرسي وكيف تقول با دو كوا مثلا. يمكنكم أن تشاهدوا الفيديوهات السابقة أو الدروس السابقة من هذه القائمة بالضغط على علامة إي وسط الدائرة في أعلى الفيديو على الجهة اليسرى. وسط الدائرة في أعلى الفيديو على الجهة اليسرى هناك علامة إي، اضغط عليها وستجد جميع الفيديوهات، أو اضغط على لا لونغ فرونسيز أسفل الفيديو أو في خانة الوصف أو خانة التعليق. إذن هنا إذا أردنا أن نعتذر، إذا أردت أن تعتذري سيدتي أو إذا أردت أن تعتذر سيدي، ستقول pardon، آسف، pardon، آسف، pardon. أو يمكنك أن تقول je suis désolé، je suis désolé، أنا آسف، je suis désolé، أنا آسف. إذن pardon آسف، أو je suis désolé أنا آسف. أو يمكنك أن تقول je m'excuse، أنا أعتذر. إذن عبارات صغيرة جدا، عبارة عن كلمة واحدة أو كلمتين يمكن أن تعتذر بها. ستقول pardon، pardon، أو je suis désolé، أو je m'excuse. قبل أن أكمل الدرس أريد أن أقول لكم أن هناك من تعلم. إذا أعجبتك القناة وأعجبك الفيديو، يمكنك الضغط على جيم لتساعد القناة على الاستمرارية وتساعدني لأستمر، لأنني أعاني جدا لأحضر لك هذه الدروس. وأنت يكفي أن تضغط على جيم في ثانية، اضغط على جيم في ثانية واحدة. إذا أردت أن تقول أعتذر عن إزعاجي لك، أو أردت أن تقولي لزوجك مثلا أعتذر عن إزعاجي لك، أو لصديق أو صديقة أو زميل أو أخ أو أب أو جار، يمكن أن تقول excusez-moi de vous avoir dérangé، excusez-moi de vous avoir dérangé، excusez-moi de vous avoir dérangé. أعتذر عن إزعاجي لك، excusez-moi de vous avoir dérangé، excusez-moi de vous avoir dérangé. يمكن أن تعيدوا معي نطق الجمل. excusez-moi de vous avoir dérangé. مثلا ذلك كان خطأ، تعتذر مثلا تقول excusez-moi de vous avoir dérangé، أعتذر عن إزعاجي لك، أو ذلك كان خطأ. إذن فقط بالخطأ c'était une erreur، c'était une erreur، c'était une erreur. ذلك كان خطأ، مثلا أصبته بقلم مثلا في وجهه، أو ستقول c'était une erreur، ذلك كان خطأ، فقط خطأ، c'était une erreur. s'il te plaît pardonne-moi، سامحني، سامحني أرجوك. s'il te plaît pardonne-moi، s'il te plaît pardonne-moi، s'il te plaît pardonne-moi. أو s'il vous plaît pardonne-moi. بالنسبة لي إذا أردت أن تحترم الشخص
وتقدر تقول له s'il vous plaît. إذا كان من غير الأصدقاء أو الجيران أو الوالد أو الوالدة نقول s'il vous plaît pardonne-moi. سامحني أرجوك. s'il vous plaît pardonne-moi. أو s'il te plaît pardonne-moi. أو je n'avais pas l'intention. Je n'avais pas l'intention. Je n'avais pas l'intention. أنا لم أقصد ذلك. Je n'avais pas l'intention. أنا لم أقصد ذلك. Je n'avais pas l'intention. Je n'avais pas l'intention. أي لم أقصد أن أفعل هذا الخطأ أو لم أقصد أن أصيبك بحادث مثلا. كان مجرد خطأ. C'est un accident. C'est un accident. كان مجرد خطأ. C'est un accident. كان مجرد خطأ. C'est un accident. C'est un accident. مثلا نطقت بكلمة وجرحت الآخر ستقول أتمنى لو أستطيع سحبها. مثلا j'espère que je pourrai le reprendre. J'espère que je pourrai le reprendre. أتمنى لو أستطيع سحبها. J'espère que je pourrai le reprendre. J'espère que je pourrai le reprendre. أتمنى لو أستطيع سحب هذه الكلمة التي قلتها مثلا وجرحتك. إذن j'espère que je pourrai le reprendre. مثلا تريد أن تقول لم أقصد أو لم يكن قصدي أن أجرحك. لم أقصد أن أجرحك أو لم يكن قصدي أن أجرحك. Ce n'était pas dans mon intention de te blesser. De te blesser. Ce n'était pas dans mon intention de te blesser. Ce n'était pas dans mon intention de te blesser. لم يكن قصدي أن أجرحك. Ce n'était pas dans mon intention de te blesser. إذا تابعتم هذه الفيديوهات بالترتيب ستتعلمون التكلم باللغة الفرنسية وستتعلمون جميع الجمل الأساسية. إذن ce n'était pas dans mon intention de te blesser. مثلا اعطيني فرصة أخرى. تعتذر مثلا وتقول اعطيني فرصة أخرى. Donne-moi une autre chance. Donne-moi une autre chance. اعطيني فرصة أخرى. Donne-moi une autre chance. اعطيني فرصة أخرى. Donne-moi une autre chance. Donne-moi une autre chance. اعطيني فرصة أخرى. Donne-moi une autre chance. Donne-moi une autre chance. مثلا أرجوك اقبل اعتذاري. أرجوك اقبل اعتذاري. S'il te plaît, accepte mes excuses. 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 أرجوك اقبل اعتذاري. أرجوك اقبل اعتذاري. S'il te plaît, accepte mes excuses. S'il te plaît, accepte mes excuses. أو مثلا تعتذر لأنك لا تستطيع البقاء معه. ستقول excusez-moi, je ne peux pas rester. Excusez-moi, je ne peux pas rester. أعتذر لا أستطيع البقاء. أعتذر لا أستطيع البقاء. Excusez-moi, je ne peux pas rester. أعتذر لا أستطيع البقاء. إذن excusez-moi, je ne peux pas rester. أعتذر لا أستطيع البقاء. أو excusez-moi, je ne peux pas veiller ce soir. Ce soir. Excusez-moi, je ne peux pas veiller ce soir. أعتذر لا أستطيع السهر هذا المساء. Excusez-moi, je ne peux pas veiller ce soir. Excusez-moi, je ne peux pas veiller ce soir. أعتذر لا أستطيع السهر هذا المساء. إذن سأعيد الجمل وأريد أن أقول لكم أنكم لن تخسروا شيئا إن أنتم شاركتم هذا الفيديو مع الأصدقاء والأحباب عبر الفيسبوك، الواتساب أو أي وسيلة تواصل أخرى. Pardon, آسف.
Je suis désolé. أنا آسف. Je m'excuse. Je m'excuse. أنا أعتذر. Excusez-moi de vous avoir dérangé. Excusez-moi de vous avoir dérangé. أعتذر عن إزعاجي لك. C'était une erreur. C'était une erreur. ذلك كان خطأ. C'était une erreur. S'il te plaît, pardonne-moi. S'il te plaît, pardonne-moi. سامحني أرجوك. S'il te plaît, pardonne-moi. Je n'avais pas l'intention. Je n'avais pas l'intention. أنا لم أقصد ذلك. Je n'avais pas l'intention. C'était un accident. C'était un accident. كان مجرد خطأ. C'était un accident. J'espère que je pourrai le reprendre. J'espère que je pourrai le reprendre. أتمنى لو أستطيع سحبها. Ce n'était pas dans mon intention de te blesser. Ce n'était pas dans mon intention de te blesser. لم يكن قصدي أن أجرحك. Donne-moi une autre chance. Donne-moi une autre chance. أعطيني فرصة أخرى. S'il te plaît, accepte mes excuses. S'il te plaît, accepte mes excuses. أرجوك اقبل اعتذاري. Excusez-moi, je ne peux pas rester. Excusez-moi, je ne peux pas rester. أعتذر لا أستطيع البقاء. Excusez-moi, je ne peux pas veiller ce soir. Excusez-moi, je ne peux pas veiller ce soir. أعتذر لا أستطيع السهر هذا المساء. إذا مشاهدينا الكرام، أنا أحاول أن أقدم لكم دروس في المستوى، أي أحاول أن أقدم لكم دروس تتعلموا منها مباشرة اللغة الفرنسية، وأنتم فقط اضغطوا على جيم وعلق على الفيديو، وحاول أن تشارك الفيديو عبر الواتساب أو الفيسبوك أو تويتر. ومن لا زال لم يشترك في القناة فليشترك بالضغط على اشتراك وبالزر الأحمر أسفل الفيديو. ومن أراد مشاهدة جميع الدروس السابقة فيكفي الضغط على لا لونغ فرونسيز، أو الضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف في خانة التعليق، أو الضغط على علامة إي في على الفيديو على الجهة اليسرى. وشكرا لكم، وإلى لقاء آخر فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم، وشكرا لكم.